السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم الفيديو تتم لهذا الفيديو اللي كان قبل اللي درت لنا الحبيك. اليوم غنوريكم ضريس ديال واحد، وغنديروا لكم على الثوب وغنديروا لكم على الحبيك، يعني باش تشوفوا الطريقه ديالهم على جوج ديال الجهات. غادي نبداو ان شاء الله، نبدا لكم بعدا على الثوب باش تشوفوا الطريقه واضحه، ومن بعد غادي نخدموا على الحبيك باش تشوفوا كيفاش كيجي. فتابعوا معايا وكنتمنى ان شاء الله نفيدكم. يلا البنات، كما شفتوا ثبتنا الخيط كيف ما ديما، الخيط مبروم على 3 الشعرات، والابره رقم 5 الخاصه بالرنده. فكنضربوا الغرزه الثانيه بحال هكا، كنلوحوا الخيط هكا على يدينا من التحت، كنجيو في وسط هاد الغريزه هذه اللي ضربنا بحال هكا، وكنلويو 1 2 3. ممكن ديري 2 لويات ولا 3، ولكن غالبا كندير 3 باش كيجي الدريس واقف. هانتوما البنات كنطلقوا بحال هكا ونهبطوا بيدي مزيان بحال هكا. هانتوما كنرمي الخيط هكا، كنجي لنفس الغريزه اللي ضربت وكنضرب بحال هكا ونقلب لهنا وندير بحال هذا هكا. كنتمنى تكون واضحه. غادي نعاود لكم وحده اخرى. غنضرب في الثوب دابا الخيط الفوق، غادي نعاود ضربه وحده اخرى في الثوب كما كتشوفوا. راه ساهل، كترمي الخيط هكا على يدك من التحت، كتشدي في ديك الغريزه. هانتوما البنات نكبر لكم باش تشوفوا، كتشدي في هاد الغريزه هذه، ها هي، وتلوي 1 2 3، وكتجبدي الخيط بحال هاد الطريقه. ها كيفاش كيجي. كتهبطي هذا هكا مزيان وكتزيري بيدك، كتلوحي الخيط بحال بهاد الطريقه، كترجعي نفس الغرزه اللي ضربتي فيها وكديري واحد الخرصه وكتقلبيها هكا لتحت باش كتجمع. فراه ساهله البنات، كنتمنى ان شاء الله يكون واضح. غنعاود لكم واحد اخر. كنضربوا في الثوب، كنجيو لهنايا نضربوا غرزه ثانيه باش فين نشدو، يعني كنتمنى تكون واضحه معكم. كنلوحوا الخيط هكا على اليد، كنجيو هنا في هاد الغريزه هادي ونبداو 1 2 3 وكتجبدي. هانتوما كتلقيها مزيان وتهبطيها مزيان هكا بيدك، وكديري الخيط هكا خرصه وكتجي لهنا وكديري هكا، كتقلبي هاد الخرصه للجهه الاخرى هكا، وديما كتساعدي بالصبيعات ديالك باش كيجي واقف، كيجي زوين، يعني ما خصوش يجي كيميل، كيجي واقف ويجي زوين. نعاودوها. كتضربي في الثوب هكا، كتجي لهنا تضربي عاوتاني ضربه واحده اخرى هكا الخيط، كتجي لهنا بين هاد الغريزات وتلوي 1 2 3، كتجبدي عندك، كتلوحي هكا الخيط فوق يدك، كتجي هنا وكديري خريصه. فغادي ندير الخيط الاخر وغادي نوريكم على الحبيك، غنوريكم الطريقه ديالها على الحبيك. فانا غادي نبداها لكم باش تشوفوا الطريقه. دابا عرفتي كيفاش كنضربوا في الثوب، وهنا غادي نخدموها على الحبيك وغادي نوريكم كيفاش كنخدموها على الحبيك. غادي نرجع لكم ندير الخيط ونرجع. رجعت لكم البنات تاني. هانتوما شديت اول غرزه، ها هي درت فيها خريصه، فكنقلبوا الخيط هكا على يدينا، كنجيو للغرزه اللي حداها، ها هي كنديروا عاوتاني هي غرزه بهذه الطريقه، كتقلبي، كنجيو لهنا، ها هي كنديروا 1 2 3 وكت
زيري بيدك مزيان. الخيط ديما هك ها نتوما البنات، و كتزيري الغرزه ديالك مزيان، كتجي واقفه وكتجي زوينه صراحه. فنعاود معكم، كتجيو لهنايا هانتوما غرزه حداها كنضربوا فيها ديك الغرزه د الحبكه، كنجيو للغرزه الثانيه د الحبكه، ها هي الحبكه الثانيه كنضربوا فيها، كنجيو لهاد درنا واحد جوج ثلاثه، كنلويو ثلاثه ديال التلويات ونزيرو بيدينا مزيان. الخيط كيبقى هكا لتحت، كنجيو لهاديك الغريزه نيت اللي ضربنا فيها وكديري بحال هكا خريصه، شفتوا؟ كتزيري مزيان، كتزيري بيدك باش كتجي مكيجيش الحرير باين. الغرزه اللي كنضربوا فيها هنا هي هذه اللي وريتكم قبيله، هذه هنا هي اللي كنضربوا هنايا فيها باش ما تدوخكمش، حيت قلت لي بديتها لكم على الثوب باش تشوفوا كيفاش درت ليها. هانتوما البنات دابا عندنا هاد الغريزه هذه غنضربوها ديال الحبكه، هانتوما مزيان. كنجيو الغرزه نيت حداها الحبكه الثانيه حداها، كنديرو حتى هي غريزه، كنجيو هنا ها هي راه باينه كنظن واضحه، ها هي فيها كنديرو جوج ديال ثلاثه ديال اللويات. الخيط كيترمى هكا على يدينا ونديرو واحد جوج ثلاثه، جري الفوق، جربي جبدي مزيان وضربي دفعي بصبعك. الخيط كيبقى هكا، الخرصه كتكون بحال هاد الطريقه، كتجي لهنا ها هي كما تكون واضحه معكم، وتجرب بهاد الطريقه. كتكون عندك هذه وكديري لها هكا وكتزيريها مزيان، كتجي الغريزه كيجي الضريز شاد بليصتو. نعاود معكم وحده اخرى، كتجيبوا لهاد غريزه هنا كنضربوا غريزه، كنجيو لهنا عاوتاني حداها الحبكه الثانيه كنضربوا حتى هي فيها غرزه. هانتوما البنات، هانتوما هنا كنضربوا ثلاثه ديال الدورات وكتديري هكا، فراه كتجي سهله بزاف. غادي نعاود معكم وحده اخرى. هانتوما الخيط كيتلاح الفوق، كتجي هنا كديري هكا غريزه، كتجي لهاد الحبكه الثانيه كتضربي حتى هي فيها غريزه، كتلوحي الخيط عندك، كتجي لهاد الخويط اللي درنا واحد جوج ثلاثه. هانتوما البنات كتزيري مزيان، كتلوحي الخيط هكا على يدك لتحت، كتجي لهنا نيت فين ضربنا قبيله كتجبدي. فكنتمنى تكون واضحه معكم. انا نزيد نخدم فيها شويه ونرجع لكم باش تشوفوا الشكل النهائي. هانتوما البنات كملت الدريسات ديالنا، كيجيو هانتوما كيجيو واقفين كيجيو زوينين. كملتهم باش يبان لكم الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيو. كنتمنى ان شاء الله تستافدوا، تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي، ونكون فدتكم ولو غير بالقليل. راه عارفه ما غاديش تنجح معكم من اول مره، عاودوها وعاودوا شوفوها مره اخرى وعاودوا طبقوها طبقوها باش ان شاء الله تنجح معكم. كنتمنى ان شاء الله تكون باينه وواضحه وفسرتها بطريقه مزيانه اللي تقدروا تفهموها نتوما. شكرا لكم بزاف على المتابعه. وقبل ما ننسى البنات، فاللي مازال ما اشتركتش في القناه ضغط على ابوني وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. فين ما نحط لا فيديو تشوفوها في الوقت ديالها. شكرا لكم بزاف على المتابعه، ورمضان كريم. كنتمنى ان شاء الله يدخلوا لكم الله بالصحه والسلامه وطولة العمر وكل ما كتمنوا ان شاء الله. ويا ربي يزول هذا الوباء ونرجعوا لحياتنا طبيعيه يا ربي في اقرب وقت.
شكرا لكم بزاف، مع فيديو جاي ان شاء الله، تبقوا على خير.